انا امبارح جات لي حاجه من احلى الحاجات بجد. تعالوا نشوف كده مع بعض. هي الشنطه عليها رولكس، فشور هنستنتج ان هي ساعه اموره، يعني مش اي ساعه، هي ساعه اموره. ماشي، بسم الله. عشاق الساعات اجمعوا هنا بعد اذنكم وشوفوا لي التحفه الفنيه الجولد دي من عند حمزه ستور. ايه ده؟ ايه الجمال ده والحلاوه دي؟ انا بحب الحاجات الجولد، بعشقها.